السلام عليكم البنات. اليوم جيت ندير معكم واحد الطرز ديال الثلاثيه، نتمنى ان شاء الله تفهموه. نبداو بسم الله. ديروا بناء الغرز ديال 3، واحده اخرى حداها، غرزه اخرى حداها، ديروا هنا الخيط لتحت، ها هو زو الفوق، نجيو من هذا الشيء نخدموا ثاني هذه. حاولوا شدوا الخيوط بثلاث دوك شعرات، تقطعي شي وحده غادي تقطع لينا كلشي. شدوا بشويه ما نجروش، نعاودو نرجعو هنا نرجعو تاني هنا، نعاودو نجيو تاني هنا. هي راهي غرزه وحده، واحد جوج، هما درنا جوج. الثالثه نشدو في الثوب مقابل ليه، ها هو مقابل الفوقاني، هاد الطرف هذا شدو فيه، نديرو الخيط هاك. ها هو العمليه شحال مره درتها معكم، نتمنى تفهموا ان شاء الله. نجرب شويه حتى نحطو هاد الغرزه اللي درنا هذه، نحطوها على هاد الجوج اللي كونا هنا، نشدو هنا، نرجعو تاني لهادي، شدو فيها، زيرو، نعاودو نشدو في الثوب. هيا شدو رجعو فيهم، ها وحده، ها جوج، ها 3، شدو في الثوب، نخدمو الاولى، الثانيه. دابا هنا ما نديروش بين هاد المسافه هاد شويه، نشدو واحد الدوبل ديال هادي، بحال قلت من هنا لهنا، شدو هكا قرب نص سنتيم. ها هو كونوا واحد الخويط، اكبر. ضربنا هنا، ضربنا في الثوب، جينا غرزه ضربناها هنا، ها هي تكاوها على هنا، ما تجيبوهاش لهادشي. ونخدمو هاد الاولى اللي بقات هنا، الثانيه شدو في الثوب، شدو في الثوب، نخدمو هادي اللي بقات هنا، هي وحده، نجيو بينها جوج خيوط هما هذا ونضربو فيهم، هما ونهزو الغرزه لهنا للفوق، ما تكيوهاش هنا. نخدمو هذه اللي خدمنا ملي كنا نازلين، ها هي خدموها، شدو تاني في الثوب، نخدمو وحده، الثانيه ها هي في هاد الخيوط تاني نجيو بيناتهم، شدو غرزه طلعوها الفوق، ما نزلوش هنا. هنا دابا مبقاش بينا نضربو فيه، غادي نجيو نكونو تاني بحال هادي،
ندير غرزة اخرى هنا، ها هي، نجيو لهنا جوج، ها هي وحده، الثانيه، نشدو في الثوب، نخدمو الاولى، نجيو لهنا بين هاد جوج خيوط، نخدمو ونجيبو غرزه اخرى حدا لهاد الجهه هنا الفوق، ما نجيبوهاش باقي هنا، نشدو في الثوب، نخدمو الغرزه الاولى، الثانيه، نمشيو تاني نكونو بحال هادي، نجيو هنا نخدمو غرزه هنا، نحيدو هاد الخيط، نخدمو هاد الجوج ها هما، نشدو في الثوب، نخدمو هادي اللي بقات هنا، الخيوط خاص ضروري يبانو، نخدمو وحده هي بقات هنا، ونمشيو لهاد جوج خيوط نضربو فيهم نطلعو الغرزه الفوق، ونشدو في هادي اللي كونا ملي كنا نازلين، ها هي، نعاودو نشدو في الثوب، نخدمو وحده ها هي، الثانيه بينها جوج خيوط ها هما، هذا الثالث نشدو هنا، نرجعو الثوب ها هو، نخدمو وحده هنا نتكيوها على هنا هاد الحافه، ونمشيو لهاد الجوج نخدموهم، تنكونو تاني خيط اخر فوق هذا، ها هي وحده، الثانيه، نشدو في الثوب، شدو هنا الاولى، نجيو بين هاد الخيوط، نجيو الغرزه نجيبوها لهنا لتحت، ونخدمو هادي، نسوليو جوج، نشدو في الثوب، نخدمو الاولى، الثانيه، نمشيو للثوب، نكونو تاني غرزه هنا منها لحافه الثوب، ونجيو نخدمو هاد الجوج اللي هنا، تكون لينا الخيط الثالث ها هو، نشدو في الثوب، نخدمو هاد الاولى، هاد الخيط بين هذا وهذا، نشدو نديرو غرزه للفوق حدا هاد الاخرين، هادي هما جوج خيوط تكونوا هذا، الا ما بانش جروه هكا تيبان، شدو هاد الغرزه اللي خدمنا، نشدو في الثوب، نعاودو نجيو نخدمو وحده، الثانيه نتكيوها عليها نيت، ونجيو هنا نقدو في الثوب، المسافه اللي تتكون بين هادي وهادي تتكون غير عينكم ميزانكم، نديرو تاني وحده هنا زيورها شويه مع الثوب، نمشيو نخدمو هاد الجوج اللي هنا، شدو في الثوب، نخدمو الاولى، الثانيه هي اللي بينها جوج خيوط ها هما، نجيبوها لهنا،
نخدمو هذه اللي بقات، نتقفو هاد الخيط، نتقفو هنا لحافة الثوب. ها هو نركبو الخيط البلاصة فاش تقفناه. ها هو نخدمو هادي، نشدو في الثوب، نرجعو نخدمو الاولى، الاولى الثانيه بينها جوج خيوط، نجيبوها لهنا فوق، نخدمو هذه اللي حداها، نشدو في الثوب، نخدمو هنا هاد الخيوط جبيناتهم، نخدمو الفوق، نمشي تاني هنا نشد في الثوب، نخدم وحده، نمشي هنا نجي تاني نشد في الثوب، نشد في هادي، نضرب تاني هاد جوج خيوط، ها هما الثالث، ها هو تكون هنا، تلصقو نطير الفوق الغرزة لهنا، موالي هادي اللي درنا الفوق، نشدو تاني في الثوب، نشدو الغرزة الأولى هي، نجيو لهاد الخيط الثالث، نضربو نطلعو الفوق، نتكاو هنا كنكونو تاني بحال هادي. دابا هادو سالاو 3 الخيوط هما، نجيو هنا نشدو في الثوب، نكونو تاني وحده اخرى بحال هادي، درت هداك الخيط اللي وصلنا اللي خدمنا عليه، غادي نقطعوه. ها هو شدو الغرزه الاولى، كيوانيش انا الثوب، ها هي ما نجيوهاش لهنا، ونجيو هنا نخدمو هاد الجوج، خليو هاد المسافه، هاد الخيط يبقى تيبان، نضربو هنا تكونو خيط الثاني. ها هو شدو في هادي اللي بقات هنا، شدو في الثوب، نجيو تاني هادي اللي بقات وحده، نزيرو نشدو في هاد الخيط، نجيو تاني هنا فوق، نجيبوش الغرزه هنا، نجيبوها هنا، نخدمو هادي اللي بقات، ها هي عفوا تسمحوا لي مات نتوما، سو هنا نشدو في الثوب، نخدمو الغرزه الفوق، نجيو هنا نخدمو هاد الجوج اللي بقاو في هاد التحت، كل وحده بقى فيها جوج، بقى فيها وحده، هي تكون الخيط الثاني هنا، الثانيه نشدو في الثوب ونتقفوه، هادي هي الثلاثيه، كاينه اللي تتكون 4، كاين تكون 5 6 على حسب كل وحده اش بغا. درتها لكم على 3
نتمنى ان شاء الله تبقى وتعجبكم. ولا عجبتكم ديروا لي لايك واشتركوا في القناه الا كنتم مازال ما مشتركينش، وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. نتمنى لكم التوفيق، والى فيديو اخر ان شاء الله، درس اخر. السلام عليكم.